السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة اب انفنتور. في هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا كيفاش ندوزو من اكران لواحد ليكران اخر. غنشوفوا كيفاش غادي نقدروا ندوزو دي دوني ما بين هاد ليكران والاكران الثاني، وغادي نشوفوا كيفاش نديرو مثلا افيشيو واحد الميساج ديرور اللي كيبان واحد 2 سكوند وعاود يمشي، و ميم طون غنديرو سو فورم ديال واحد لاباج لوغين. دونك ما غاديش نكري معكم من الاول لا فيو، حيت كنظن بانكم غتكون دوزتو شويه د الوقت باش تكتشفوا لا بلاتفورم. اللي غنقدر نقول لكم هنا يعني هاد السكرين هذا اللي عندكم الاول هو سكرين واحد، وعندنا سكرين جوج. دونك سكرين الاول شنو درت فيه؟ حطيت فيه واحد ارونجمون فيرتيكال اللي هو في هاد دونك غنمشيو لديسبوزيسيون. دونك هو هذا ارونجمون فيرتيكال حطيته هنايا، ومشيت في هاد لارونجمون درت لا هوتور ديالو رومبلير بارون باش يشد ليا لاباج كامله، وفي لا لارجور درت ليه رومبلير بارون، وسونطريت لو كونتوني باش يبان هاد لا فيو هادي داكشي اللي داخل يبان سونطري. دونك هنا عندي ان لابيل اللي هو لوغين، وهنا كاين واحد لاستوس الا بغيتو ديروا المارجين مثلا ما بين عفوا المارجين ما بين جوج ديال لي فيو جوج ديال لي كومبوزون، ما عليكم الا تكريو واحد لو لابيل داكور من هنا. دونك ها هو هاد لو لابيل تجلسوه في البلاصه اللي بغيتو تكريو فيها واحد المارجين، وتمشيو تخويو لو تكست. دونك هنا درنا التيست، دونك فوالا، دونك تخويو لو تكست اللي فيه داكور. دونك واحد اب انفنتور ما كتسيبورتيش هاد لي مارجين، مي هادي سي اون استوس باش انك تكري واحد ليفي ديال المارجين بلي زوتي اللي عندنا. بون دونك اديت تكست، هاد يوزر نيم سميناه يوزر نيم. دونك باش ترونومي ديجا شفناها قبل، درنا واحد سيباراتور اخر اللي هو سيت ان لابيل. انا هنا كنسميهم سيباراتور باش كنعقل عليهم منين ندوز لا فيو ديال البلوك غنعرف بان داك سيت ان سيباراتور ما غاديش نتريتيه. ودخلنا ان كومبوزو جديد اللي هو زون دو تكست دو مود باس داكور باش ما يبانش داكشي اللي كنطابيو. ودرنا ان بوطون سو كونيكتي، دونك بدلنا الكولور دو فون من لهنا، وبدلنا لا كولور دو تكست من لهنا داكور. دونك جوسكا ايسي ريان دو ميشون، يعني هادشي ديجا شفنا لي دي كومبوزون. اللي زايد هنايا هما هاد لي دو كومبوزون انفيزيبل كنا شفناها في الاول. قلنا بان كاين دي كومبوزون فيزيبل في الاكران وكاين دي كومبوزون اللي كي نسون با فيزيبل ولكن اللي نقدروا نعيطوا لهم باش نانتراجيو معاهم. بحال هذا سميتو ميساج، مي اون فيريتي هو سميتو نوتيفيكاتور. دونك هاد نوتيفيكاتور ملي غنشدو ونجليسيه هنايا غادي يتزاد اوتوماتيكمون لتحت. دونك انا عندي ديجا واحد، دونك انا نسوبريمي. دونك بدلت ليه غير السميه. هاد نوتيفيكاتور هو كي غانو بيرميتر باش نافيشيو واحد لي توست كيتسموا في اندرويد. دونك في اب انفنتور مسميوه نوتيفيكاتور. دونك سي ان ميساج اللي كيبان رابيدمون كيعاود يختفي. دونك حنا غنستعملوه باش نوتيفيو لوتيزاتور الا مشى تدخل، الا ما دخلش اللوغين وما دخلش المود باس وبغى كليكي على سو كونيكتي داكور. غنخصنا افيشيو له ميساج ديرور. وغنستعملو داتابيز اللي هي ان كومبوزون هنا ستوكاج اللي هي تيني دي بي، تيني داتابيز داكور. دونك الا بغيتو تاخدو معلومات دوزو لا سوري على هذا نورمالمون كيافيشي فوالا. دونك تقدروا تقراو شويه على تيني دي بي كيفاش خدام ايتترا. دونك سي ان سيستيم ديال كلي فالور. دونك غنشدو حتى هو غنجليسيه وغادي نبدل ليه السميه باش نقدر انتراجي معاه. دونك ها لا فيو ديالنا واجده، ندوزو للبلوك مثلا دابا. دونك فوالا في الاكران الاول، دونك ملي غنكليكي على سو كونيكتي دونك شفنا هذه في الحلقه اللي فاتت. الوغ غندير واحد لا كونديسيون سي الوغ داكوغ. دونك كنجيبوها من هنا كنشدوها ونكليسيوها. كنقدروا نتحكموا في سينو سي ايتترا بهذا البوطون هذا بارامتر. دونك هنا كيافيشي لي على اليسار شنو بغيت نزيد، وهنا كيوريني لا كونديسيون اللي انا فيها دابا. دونك لحد الان عندي غير سي وحده
دونك نقدر نزيد سينون سي الا كان عندنا بليزيور كونديسيون، ولا نزيدو سينون وحده بون على حساب لو بوزوان ديالكم في. دونك الا زدت انا هنايا غنشدها ونجليسيها هنا، هي غادي تبان. دونك نطلع شويه الفوق فوالا داكوغ. دونك نقدر ندير امبريكي دي كونديسيون. دونك سي الوغ سينون سي واحد لا كونديسيون الوغ سينون هي الاخرانيه ندير مثلا شي حاجه. دونك هادو نقدروا نزيدو دي كونديسيون امبريكي كيما بغينا. دونك حنا ملي غنكليكيو على سو كونيكتي شنو غادي ندير؟ غنمشي نفيريفي واش لو تكست الي فيد. دونك اي فيد كاينه في بلوك ديال التكست. دونك ها هي سي اون فونكسيون اللي كتيستي واش هادشي اللي غنحطو هنا الى فيد ولا لا. دونك هذا مشيت جبتو من اليوزر نيم. دونك كنكليك على يوزر نيم كنهبط لتحت نقلب على بوان تكست. دونك هاد لا كونديسيون شنو فيها؟ غيفيريفي واش لو تكست في اليوزر نيم واش خاوي. دونك الا كان خاوي دونك الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نعيط للميساج. الميساج هو نهبط لتحت هو هذا. ملي غنكليكي عليه دونك افيش ليا لي بلوك كاملين اللي نقدر نستعملهم. دونك هنايا كاين بزاف ديال لي تيب دو ميساج اللي يقدر يتافيشيو. حنا غنديرو افيشي اليرت. دونك غنشدها وغنجليسها ونحطها هنايا داكوغ. دونك الاليرت شنو هي؟ هي هاد النوتيس هادي خص نلصق حداها واحد لو تكست. دونك كنمشي للتكست ونجيب اون شين دو كاركتير وكنلصقها هنايا. دونك سينون سي دونك الا كان اليوزر نيم خاوي غنافيشي ان ميساج. سينون دونك خصني ندوز الكونديسيون الاخرى التيست الاخر. دونك الا كان ديجا عامر، الا كان عامر غنفيريفي على الباسورد واش خاوي ولا عامر. دونك الا كان خاوي الباسورد خصنا افيشي ان ميساج فوي سيزير ان مو دو باس. سينون دونك الاخرانيه دونك سا فو دير كو هاد لا كونديسيون ني با فري وهاد لا كونديسيون ني با فري. دونك بجوجهم عامرين. دونك التريتمون اللي غندير شنو هو انني غنستوكي في لا باز دو دوني اللي هو ديك تيني دي بي، غنستوكي فيها واحد لا فالور في واحد لو تاغ، وغادي نحل ليكرون اللي بغيت من بعد باش ندوز داك البارامتر. ان فيت ماشي كندوزو ديريكتومون مع ليكرون مي كنستوكيه في الباز دوني، كنمشي لليكرون الثاني وكنريكوبيري داكشي اللي تستوكا في الباز دوني. دونك هنا كيفاش كنديرو؟ كنمشيو للداتابيز. دونك ها هما سوا نخويها كامله سوا نخوي واحد لو تاغ سوا نجيب لي تاغ اللي عندي ديجا سوا اوبتينير واحد لا فالور ديال واحد لو تاغ ولا ستوكي واحد لا فالور. دونك انا غنشدو نجليسي هنايا لصق ستوكي اون فالور غنسميها يوزر نيم سموها نتوما كيما بغيتو. ولا فالور اللي غنستوكي فيها شنو هي يوزر نيم بوان تكست هي اللي كنا كنتيستيو عليها هنايا. دونك داكشي اللي داز في اليوزر نيم غادي نستوكيه في واحد لو شون سميتو يوزر نيم. كذلك بالنسبه للباسورد غنستوكي هاد الجوج هادو وغادي نعيط لليكرون اللي باغي نحل وندير السميه ديالو اللي كتبان هنايا خاصها تكون كما هي سينو غادي تكراش لكم لابليكاسيون. دونك هاد اوفرير ان اوتر ايكرون غادي نجيبوها من كنترول دونك لتحت فوالا. دونك اوفرير ان اوتر ايكرون وكتحتاج لو نون دو ليكرون يلصق هنايا. دونك هنا انا غنقدر نلصق هذه هنايا داكور. دونك اوفرير ان اوتر ايكرون اللي لو نون ديالو هو سكرين 2. صافي سي بون جيسبر كو سي كلير لا بارتي هادي. الا كان شي كيسيون خليوها لي في كومونتير. دونك ندوزو ليكرون الثاني. ليكرون الثاني شنو فيه ديسبوزيسيون واحد اوريزونتال وفيه جوج ديال واحد فيرتيكال باردون وجوج ديال اوريزونتال. هما كتشوفوا ارونجمون فيرتيكال فيه جوج ديال لي زارونجمون اوريزونتال. يعني هنا غنحط واحد اللابيل وهنا غنحط لا فالور ديال داك اليوزر نيم وهنا غنحط ان لابيل باسورد وواحد لابيل غنحط فيه لا فالور ديال الباسورد. وكذلك ما ننساش الداتابيز ديالي باش نعيط ليها. دونك غنجليسي داك لو كومبوزون ديال ستوكاج تيني دي بي. دونك ندوز للبلوك. دونك كاين واحد لا فونكسيون ملي كنكليكي على ليكرون هنا كاين دي فونكسيون اللي كيتعاملوا مع ليكرون ماشي مع لي كومبوزون مع ليكرون جينيرال. دونك غنستعمل هنا في هذه الحاله هذه سكرين 2 انيشالايز. يعني منين يتانيسياليزا ليكرون الثاني شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نحط في لا فالور يوزر نيم اللي هو هذا. دونك هذا هو فالور يوزر نيم. دونك نتوما على حسب شنو سميتهم هنايا غادي نمشي نحط فيه
داكشي اللي عندي في الباز دوني اللي في لو تاغ يوزر نيم. دونك ملي غنمشي للداتابيز ما غنديرش دابا ستوكي فالور، غندير اوبتينير فالور، غنشدها ونجليسيها ونحطها هنايا. داكوغ. دونك اوبتينير فالور ديال تاغ يوزر نيم، وهنا كيقول لك فالور سي تاغ نون بريزون، يعني الا لو تاغ ما كاينش شنو نافيشي تما. دونك هنا نقدروا نختاروا نون ديفيني. هاد الميساج هذا انا اللي كتبته، دونك كتبوا نتوما سكو فو فولي. دونك غنعمر اليوزر نيم والباسورد من الباز دوني بلي تاغ اللي استعملت في ليكرون الاول. وغنزيد واحد لا بتيت استيوس هنايا باش منين كليكي على البوطون روتور ما نخرجش من لابليكاسيون منين نكون في سكرين 2. منين دونك هنا كاين واحد لا فونكسيون كون سكرين 2 بوين روتور بريسي فير فيرمي ليكرون. دونك هادو جايين من هنا. فوالا هو دونك هذا كنحطو هنايا و فيرمي ليكرون كنظن كاينه في كونترول. فوالا فيرمي ليكرون، هادشي اللي كاين. دونك نلونسيو في ليمولاتور انولي. دونك خصنا نمشيو نتاكدوا بان حنا كنشوفوا سكرين واحد هو الاول، عاد ندير لونسي كيتي فوالا باش يلونسي ليا هاد ليكرون هذا. دونك نلونسي ليمولاتور ديالي. كنتمنى ما نكونش زربت بزاف، ما عليكم الا تعاودوا الفيديو الا فلتت لكم شي حاجه، ولا كان شي سؤال حطوا لي في كومونتير في الفيديو غنجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت. دونك نسيناو الكومبانيون ديالنا باش يتلونسا. فوالا لونسمون دو لابليكاسيون. فوالا دونك ها ليكرون ديالي. دونك الا ما طابيت حتى شي حاجه، يعني خليته خاوي ودرت سو كونيكتي، غيقول لي في سيزير فوت لوغين. دونك هو داك الميساج اللي قلنا لاليرت. دونك باغ اكزومبل نديرو نبيل دان. الا درت سو كونيكتي غيمشي تيستي على المود باس يلقى خاوي، غير افيشيا الميساج. دونك هنا نسميوه باس. دونك كما كتلاحظوا الباسورد مشيفري ما كيبانش في ليكرون حيت استعملنا لو كومبوزون ديال الباسورد. دونك غنكليكيو على سو كونيكتي. دونك ها هو داز ليكرون الثاني، و باغ ديفو هنا افيشا ليا ليكرون الثاني. دونك ها هو سويتش ليكرون 2. اليوزر نيم دونك نبيل والباسورد هو باس. ومن نكليك على روتور غادي يرجع ليا لاباج د اللوغين ويرجع ليا للسكرين 1. كنتمنى ان الحلقه تكون فاتتكم. الا كاين شي سؤال خليو ليا ان كومونتير، و نيزيتي با ا بارطاجي و افير ان لايك و اسابوني لاشين ديالي باش يوصلكم الجديد في الفيديوهات. كنتمنى تكونوا استفدتوا، و ا تري بيانتو ان شاء الله، والسلام عليكم.